لايكي. ياسين راجل اركب. ركضت هواية الله صفيتها دي شوف منها فيها مال زين. كيفك؟ جمال خطيت. ها؟ عدلي. اثنين نطبق نسوي. بعدها عدنا. هاي تموت. يلا اذبح ما عاد عادل اذبح. يلا. وهذا صيد اليوم زوج مال دراج وطبنات ورخاوي وآسفين لأنه ما صورنا يعني لحظة بلحظة لأنه الصيد صعب ودراجة وعالطاير يعني مصور ما أقدر يصور. ياسين شو تسوي؟